اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل في احسن الاحوال. مرحبا بكم في جولة مهمة جدا فيها غير ال solde كما تشتيو فيها من كل بستان زهره، وعند محبوب الجماهير العملاق بلاستيك جابوني. رانا في الفرع اللي جاي في العبيدي الجديدة en face السكة الحديدية بالقرب من المستشفى تاع العلمه، سبيطار تاع العلمه كبير، راهو قريب ليه. L'arrêt تاع 39، normalement ال bus 39 يحبس توا الجابوني قد قد. عنده solde كبير سواء في الاحذية سواء في الزرابه سواء في الماعن. جابوني يخلط ولا يبيع كلش مع بعضه. المهم راح ندير لكم جولة كاملة على ال solde اللي عنده. كاين حوايج بزاف بزاف ما صورتهمش لانه كان غاشي كبير يعني في المحلات، سماك شغل المقاطع هذه وتصورت بالسيف يعني، وكنت من الصباح تعبت في المونتاج وانا نقطع في طرف باش ما يبانوش النساء اللي كانوا كاينين ثما. المهم جولة ممتعة، ان شاء الله يعجبكم ال solde، ان شاء الله تستفادوا، ان شاء الله تكون راني نسهل عليكم يعني هكذا تفرجوا، تقدروا تروحوا تبعثوا كش منا يشري لكم، sinon اللي ما تقدرش تشري ولا ما يشري تشري، اللي ما شرى يتنزه. المهم يدي فكرة على ال solde، لكن هو ال solde حقيقي وهايل يعني. اول عرض نبدا لكم به عند محل جابوني هو هذه السلة تاع الخضر، تقطعوا فيها تغسلوا فيها تركب في ال potager تصغر تكبر. شوفوا بيد واحدة اني ما قدرتش نخدم فيها، les couleurs بزاف. هذه راهم دايرها لكم عملاق بلاستيك جابوني، solde غير ب 5000 باطل، وال qualité تاع النيلون مليحة، راهي غير ب 5000. نوعية قال لكم كما نقولوا راهي بلاستيك تاع وهران، السلعة راهي بزاف راهم يطرحوا فيها. دوك نحاول نصور لكم العروض اللي كاينه، السلعة راهي بزاف بزاف بزاف. دوك نروحوا لثاني حاجة. سلل هادو كامل من الاحجام من الصغير المتوسط الكبير، اسعارهم كانت تختلف، كاين ب 20 25 30 كل حاجة وسعرها. راهم solde كامل ب 10000، سواء حجم صغير سواء متوسط سواء كبير. شوفوا الكبيرة راهي كبيرة بزاف غير ب 10000. هادو العروض والاسعار هذه تلقاوهم غير عند جابوني. هذاك شحال؟ 5000. هذا ب 5000. والسلة اللي عندك 10000. هذه ثاني ب 10000، هذه راهي ب 10000. وهذو البادن هكا صغار راهم solde ب 5000، كاين الالوان كامل. شوفوا البلاستيك اللي فيه ال solde راهي سلعه كبيرة، كميات كبيرة، سما ماهيش زوج حبات وثلاثة. شوف هاهم هذو كامل عليهم ال solde. دوك صور لكم بالحاجة. وكاينه ثاني glacière ولا سله ولا هذه pique-nique هكذا تديوها في الرحلات خفيفة ولا هكذا. شوفوا هذه كانت سعرها 65، علبة هكذا كبيرة بالغطاء تاعها راكب طول، راهي solde ب 15000. هذه راهي solde ب 15000، فيها عده الوان هكذا بالغطاء تاعها وعندها ذراع منين تتهز. pour هذا ثاني يركبوا في ال douche salle de bain ولا المهم هكذا ينظموا لكم les produits صابون. هادو راهم بالفوركس ماشي بلاستيك. كاين زوج انواع، كاين هكذا وكاين هادو تاع الكما هكذا. هادو سعرهم كانت 120، في التخفيضات عند جابوني راهم غير ب 45000، وراهم فوركس يعني ما ينظموا على الكيف. هادو رجعوا ب 45000 فقط. بسم الله، السلام عليكم l'équipe، دائما معايا عملاق البلاستيك. راح نقول لكم مرحبا بكم الامهات المحظوظات، نقول لكم مرحبا بكم بالبزاف. رانا عندنا وقت ما درناش فيديو عند، وراح نقول لكم باللي كاينين ناس عندهم وقت ما زاروناش، راح نقولوا لهم مرحبا بكم. ال solde راهو متوفر هاد الايامات بقوة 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 بقوة، وتحياتنا لكم والسلام عليكم. ونقول لكم باللي السلام عليكم. شوفوا هذه العلبة هكذا ولا كما نقولوا تاع la poubelle تاع غرف تاع شنابر ولاد، هذه راهي كانت ب 75 رجعت 25000، راهي ب 25000 متوفرة نظن غير في اللون الازرق. هذه الثانية راهي solde ب 25. شوفوا راهي solide وراهي سلعه كبيرة في البلاستيك solde، بلا ما ننسى الخزاين القجور هاد الحوايج كبار كامل راهم متوفرين. les porte-chaussures تاع البلاستيك ثاني متوفرين. كيف دائما مع العملاق اليوم راح نصولدي لكم الميداليه كدير 65 راح نقلبها لكم 30000. شني راهي vierge garantie pas de balance، يعني ما تبالونسيش، وتاع قهوة. السلام عليكم. كاين ايضا solde على الكراسة هادو تاع les bébés هكا الواطيين بنات دراري، كاين في عده الوان. هادو سعرهم كانوا 85 راهم solde ب 35. ايوا شوفوا قبل ما نكملوا لكم solde بلا ما ننسى بلي راهو كاين l'électroménager كلش في ال panineuse في ال hachoir في ال batteur ال bras mixeur، راهم كاين في les marques كامل، سوشوار، المقلاة الهوائية Multi Smart. شحال دارت؟ كاينه من 1650 1650 وطلع. شوفوا الكرافات هذا الثانية راهم زادوا دخلوا من جديد، ستة مع بعضهم ب 60000. هاهم ليكم يجيو هكذا عصائر طبيعية ولا في التقديمات يجيو يهبلوا. هذو الاواني التركية هكذا 6 ب 60. محظوظات ما تنسيوش جبنا لكم حاجة في الشبوك، هذه spéciale les jus nature و les jus fruits كذا من وليد سوما بال كانوا يديروا 65 قلبناهم 25، وهذا قلبناه 25، وهذا قلبناه 20000. هذا تاع الشبيبة، الشبيبة ما يتساوش. تحياتنا، السلام عليكم. ساعات هكذا تاع غرف الاولاد تاع بنات هكذا كبار الحجم يصلحوا même اللي عندهم les crèches ولا هكذا، هذو سعرهم 85، راهي نوعية ممتازة. وهذه شحال؟ وهذه الصغيرة تاعهم قال لكم 65. العجانات راه كاينين في les marques بزاف، ارخص وحده من 1800 وطلع على حسابكم، على بالكم les accessoires تاعها. مقلاة الهوائية بزاف راكم تسقسيو فيا عليها، راهي عنده ثاني راهي متوفرة. هاي لكم مقلاة الهوائيه، العجانات متوفرين، l'appareil تاع الفوشار ثاني راهي كاينه. شوف يعني كاين بزاف بزاف les articles اللي ما قدرناش نصوروهم، عندك شغل اني نركز لكم غير على حوايج ال solde. ال cafetière ثاني متوفرة. ال cafetière شحال دارت؟ ال cafetière منا شحال؟ 1750. ال cafetière هذه قال لكم 1750. كاينه هذه ثانية، كاين هذا الموديل يدير 3 ملايين و800، يرحي القهوة منا ويطيب كيما نقولوا حنا، يخدم بال poudre، la prépare poudre، وفيها code-barres، وزايد كيما نقولوا حنا راهي 15 بار كيما l'appareil تاع القهوة تاع برا. l'appareil اللي ترحي التوابل والقهوة ثاني راهي متوفرة. حبوا هكذا الرحيات كبار اللي يرحيو التوابل والقهوة وحوايج، يعني ترحي كلش، هذه راهي متوفرة. les marques مختلفة والسعر على حساب كيما نقولوا الماركة تاعو، المهم اسعار مختلفة ثانية. l'équipe ما تنساوش باللي العملاق راهو زاد وفر لكم الزرابه من دارو جديد، ركزوا معايا مليح. هذه اصغر حجم اللي هي تاع الاطفال دير 135 الف، سومه هبال، سومه رعده. الامهات ما تنساوش باللي هذه la marque Tapidor، ال tissu تاعها antidérapage بال garantie و manteau تاع الترك، يعني كيما نقولوا حنا تقدر تغسلها عادي، تغسل وتعاود تقلب عادي. كاينه هذه حجم صغير، نزيدو نصوتيو الحجم كبير تاع الاطفال، سومه ثاني في الشبوبي. نبداو بتاع دوره ولا نعتو. شوفوا المحظوظات، الامهات المحظوظات ركزوا معايا مليح. الاطفال اليوم راح الكل يعيدوا معنا محظوظات. هذه تاع دوره، صوري هنا نبيع. هذه تاع دوره، تاع من؟ تاع دوره. هذه تاع دوره شبوبي. زيد هذه او ماشا يا جماعة، انا ما تولهتش ليها، يعني ما كنتش شوفي. هذه تاع ماشا، هذه تاع ماشا دير 235 الف، سومه رعده، سومه شبوبي. زيد نزيد نعطيكم حاجة خلاف اللي هي دوك نبداو نروحوا تاع الاطفال نشوفوهم مع بعضنا ومن بعد ساهل. وهذا ما نعرف واش يسميوه، دوك سميوه لي توم في les commentaires، هذا لازم نلقى اسمه في les commentaires. 135 الف، هذا حجم كبير. نزيدو نروحو تاع نروحو تاع les salons، تاع الصالون راه يدير 335، هذه حجم كبير، كاينه اشكال وانواع. ونفس الشيء ثاني la marque Tapidor، ال tissu antidérapage، تغسل بال garantie. يعني مادام العروسة، المحظوظات، الجدات، العمات، الخالات، ما تنساوش باللي السومه عند العملاق. ما تنساوش باللي العملاق دورها ثاني في الاحذيه، الاحذية، les talons، les sabots، زايد البشماق راح تلقيه غير عند العملاق. كي تجي تسوقي من كلش، اعطيوني العروسة واعطيوني الشبيبة واعطيوني البنات واعطيوني كذا ومنو من هي. نبداو بالعروسه والعمات والجدات. كاين les talons في الشبوبي، الاحذية ثاني كاين اشكال وانواع، ما ننساوش بهم les séries. زيد هادو les séries، زيد هادو les séries، الالوان والاشكال ما عندي ما نقول لك. mais رايحين نزيدو نقول لكم باللي جبنا لكم الاحذية سومه هباله، ركزوا لي على السومه. السومه في الشبوبي 150 الف، 150 الف، سومه هبال، سومه شبوبي. عندك الميتشات هادو ثاني لوزي تاع محظوظات 150، فيها ال blanc فيها ال noir، ودخلوا les couleurs شبوبي. نقولوا الروزه لازم تعود تصور لكم المحلات تاع الاحذية، اللي خاطركش رايحين تلقاو السومه والسلعه والاناقه، والاناقه راح تلقاي السومه والسلعه والاناقه. الاحذية راه عند العملاق القوة. هادو تاع محظوظات، هادو واش تاع محظوظات، تاع محظوظات. صوري لي الموتيفات، صوري لي الموتيفات، قولوا لي الروزه. هادو شحال دايروا؟ 150 الف برك فقط، 150 الف فقط، 150 الف فقط. شوف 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 السلعة، شوف شوف ال finition، شوف 150 الف. هذا تاع محظوظات. les pointures راهم كاينين من ال un حتى ال 41، يعني من 31 41. هذا تاع محظوظات. هذا زيدي صوري لي الموتيفات هادو، زيدي صوري لي الموتيفات هادو، زيدي كلها. لا ارواح الزبير، ارواح الزبير. المحظوظات ما تنساوش بلي عملاق يجيب لكم هذا الاش، يقولوا له la semelle Hermès، شنو على la tour Eiffel، هذا Hermès وال tissu crispé. هذه تلقاوها غير عند العملاق، يبيع لك ويفهمك. السومه هذه نبيعها لك تمشي بها عام garantie، ما تقطعش فيها 11 couleurs. السومه تاعها 90,000. المحظوظات اذا بغيتي تحوسي على الاش وعلى الاحذية وعلى البجامق تلقاهم غير عند العملاق. زيدني يا الزبير، اجري يا الزبير. الزبير راه قال لك نوفر لك كل الاحذيه. زيد هات لي ال H، هات لي ال H، زيدني ال H في ال rose، في ال bleu. زيد الزبير. خلاص ال H. شوف الحاجة زيد جديده. الزبير، هات هات الزبير، هات هات الزبير. الله يبارك، الله يبارك. هات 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 هات. بدري يسخف، الله هات هات يبارك. هات هات هات، تاع محظوظات هذا. الله يبارك. هذا تاع محظوظات هذا، هذا يكسبوه غير المحظوظات. السياسيه، انا نقول لك زيد الزبير، زيد. يا السياسي. زيد الزبير. وقفي دقيقة. ها هو اللون. شوف les couleurs، شوف les couleurs، هات شوف les couleurs، شوف شوفي les couleurs، شوفي madame les couleurs. شوف هذه تاع جماعة الحجابات، 150 الف فقط السومه، 150 الف. هات ال scratch، جبت ال scratch، هات ال scratch الزبير، اجري يا الزبير، هات ال scratch، اجري يا الزبير، اجري اجري يا الزبير، اجري. ها تاع ال scratch، هذا تاع ال scratch، هذا tendu. جماعة الحجابات، جماعة كذا منه من هيه يجيو عند العملاق. ها الصباط تاع المحظوظات، ها. هات لي تاع هذو المحظوظات. تاع الجدات، ها. هات لي تاع المحظوظات. هذو تاع الجدات أو يقول والامهات. شوف العملاق ديما يتهلا في الجدات، والجدات ما المحظوظات والجدات. الجدات ما يتهلاوش وما يكبسولوش. ها 100 100 الف برك، 100 الف ديريه. هذا dédicace للجدات، هديه. هو عند العملاق ب 100 برك، ب 100، 100 الف. السلام عليكم.